باهي تشوفي فيها صافية الكاميرا. وجهي شوية تعبان هي parce que عرقه، راني صايمه مصباح وانا نهبش في الحيوط مع التسييق مع الفريش مع الدنيا مع الدوش تاع الاولاد. Bien sûr كي كسيتهم. ها هو العيد الصغير درت على هضره الناس وقال لك الناس الكل ماناش رايحين نتكسيو والكورونا والمرض، وانا درت عليهم وما كسيتش وليداتي. صباحه العيد الناس الكل تعينت مكسيه ومستفه ومحطوطه في الانستغرام وفي الفيسبوك يبارطاجيو في تصاورهم، لا انا وليداتي صبحوا يتباكيو عليا. قلت لي صراتي في العيد الصغير ما تعاود تصرالي في العيد الكبير. والسنة اللي تعيط لي تقول لي صحة عيدك نقول لها صحة عيدك، اللي تقول لي نعيد عليك نكوبي عليها ساك في مساك directement tout court، ما نهضرش معاها parce que هذه انا نقولها العادي يعني parce que نعتبرها سبه واهانه. العيد تاعي مسنا يتعيد عليا، انا نشتي العيد، نشتي نسلم، نشتي نغافر، نشتي نحضن فاميلتي، نشتي نروح لهم، نشتي نشوفهم، نشتي نزورهم، surtout العيد الكبير نشتي نروح ناكل لحم عند اختي، عند ما عند جوزتي، عند سلفتي، ناكل partout. تعرفي ما نحبش الماكلة غير الا ضربت لي القمه وصقف لي قلبي ونولي نعصر في القرص باش ينحي لي هذيك الفدعه باش نحبس. السنة راهو ما كاين والو، السنة راني نعيط في داري ما شتيتش، ما عجبتنيش اطلاقا الغزوة هذه تاع العيد في الحجر. ان شاء الله يروح علينا والعام الجاي نعيدوا عيد الله الله وناكل حماتو. انا نقولها لك العام اللي فات درت انا خواتاتي اللي قالوا لي دبروا عليا الدباره البايره تاعهم، قال لك نهله احنا ما نديروش البوزلف والرجلين في ديارنا نمدوهم. انا حكمت مديتهم وقعدت داري كي البايره ما فيهاش ريحه الشياطه الديار وكل الله الله تنهفنف منهم الريحة، وانا قاعدة ندور ونطف من chambre ل chambre كي مهبوله. قلت واش درت في عمري؟ اسنا ندير ونشوط ونذبح ونستخ وندير كل شيء، وان شاء الله يتعاود علينا العام الجاي ماشي كيما هذا العام وناكل اللحم partout. هيا روح فوق نقول لك صحة عيدك نعاد عليك، بالك تربحي لي العيد ندعي لك دعوه تاعي نعاد عليك. هيا صحة عيد نعاد عليك بهيا.